من وين؟ الاصل من المنامة. وين ساكن؟ سار. شنو اكثر منطقة تحبها في البحرين غير سار؟ رفاع. ليش؟ اصلي من رفاع وزوجتي من رفاع، ما اقدر اقول لي شيء. يعني لو تهد سار تروح تسكن في الرفاع؟ اخذ لي وايد وقت اقنع زوجتي اني اسكن في سار، الحين اذا بطلع من سار ما لي مكان غير الرفاع. محرق. وين في محرق؟ الحين بسيتين. شنو اكثر منطقة تحبها في البحرين غير بسيتين؟ محرق محرق كازينو. ليش تحب محرق القديمة؟ يعني اصل احنا هني اصل ذكريات وعمر ها؟ يعني احنا بعد تربينا هنا. انا من المنامة. لو اقول لك وين اكثر منطقة تحبها غير المنامة في البحرين؟ خلينا نقول الرفاع، لانه انا اشتغل في الرفاع. صدق؟ ايوه. تحب الرفاع وايد؟ اي نعم. غير انك تشتغل فيها ليش تحبها؟ صار فصل البحرين. مال محرق احس الرفاع بعيد. لا وين محرق ما شاء الله اخر الدنيا سفر. ما تحب محرق؟ يعني بالدز. يزعلون ترى مال محرق، انا مال محرق زعل. لا لا ما يزعلون، اخواننا حبايبنا والله. مدينة عيسى، اصل المنامة. اعتبرك من وين؟ روح على المنامة. حلو. شنو اكثر منطقة تحبها في البحرين غير المنامة؟ هذا محرق. محرق ليش؟ والله من اهلها الطيبين، دواعيس الحلوة ذي مالت الاول، فرجان الاول، تعيش اجواء البحرين الصح. سوي لنا follow اذا عجبك المحتوى.